T'as le petit bien sûr. سلام. 18. اه. اه normal normal. واش بدي؟ لا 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 لا، قلعي قلعي شكاره، قلعي شكاره، قلعي شكاره، ديري la poussette هي الاولى، بعد ديري شكاره عند ال poignée تاعها. جديد يا صاحبي. Super. جابت لي بدك تخدم كيما هاك normal. راح ينصف la circulation في العقبة circulation. Sont interdits, sont interdits, sont interdits. سي هو sont interdits راهي واصله. مازال ما حلوهاش. مازال ما حلوها والو. ها؟ Normalement خلص عليكم 5000 بلاصة. ها تاع الطريق اللي دوك تشوفي بعينك. واش دخلنا في الطريق؟ حنا قلنا الغاشة. ها صح صح. خرام خرام. ها؟ انا قلتها لك بزعاقه بصح كون بيتي طلعي كون طلعتي زوج خطوات كون طلعتي. زوج خطوات كون طلعتي تفضلي. انا قلتها لك بزعاقه. انا نقول لك لا بصح انت زعفتي، انت زعفتي. هذه ديال انا واحد sérieux sérieux زعما والله هني معاك، بصح ما خلينا نزعق ولا بصح كل واحد sérieux قالها لي كيما هكا نعطي 5000 وندي matricule تاعي. ثم تفطري عليه؟ شنو نفطر عليه؟ العيد كامل ما يخرجناش. لا هو خدم انا ما نفطر معاه. هذيك عم شي هضره. هاني نقول لك هذيك عم شي هضره. هو لا هو الصامن يخلص عليا 5000. وبينا بين مولاها شنو غادي يدير؟ تعطيه 20000 فين سقسيك تعطيه 20000 شنو غادي يدي منها؟ ما يدي منها والو. انا ثاني 15. انا ملي كانت كورونا بين سقسيك سمعني سمعني سمعني. ملي كانت كورونا في ال début ما كانوش يركبوا. ما خلصوا والله. ها شوفي. لا غالب هذاك صح كاع ما كان الحج. صح الا خلص عليا 5000 كان. عاودي انا ما عندكش نديك، انا غير ما شوف انا غير ما تنرفاش. لا والله ما تنرفا كاع. زعما تعرفني. شاركت في الكاميرا مخفية تاع رمضان السنة. تفوتها. سان فوده. السنة كلشي صامت. كان كاميرا مخفية. كلشي ال programme تاع الجزائر وهذاك واحد السكاتش راهم يديروه ما يضحك. كاع اللي بغى يمثل جابوا هاد الخطر. كاع اللي بغى زعما يعرف مسعود ومسعوده برك هذا ما كان ولا تاع مخده وهذاك برك، بس تروحي تاع الشول وتروحي مسعود هذاك الاخر هذاك سبدو تاع سبدو هذا. هذه تاع الترامواي راهم يديروا فيهم، راهم في الكمال. نسيت كاع باش نقول لكم خوتي السلام عليكم، نهاركم مبروك، كل عام وانتم بخير، رمضان مبارك. Désolé ما نطيقش نهضر parce que les clients ولا كيلكم ما نطيقش نهضر، راني نقول لكم دروك. بقى معايا تا نوصلو centre-ville. غير دروك حلوها. ها هذيك تبلعها هنا؟ هي دروك حلوها. هذوك اللي تبلعينها تاع الطرام. ها شكون؟ هي تخيلي انت تودي من sens service واللي طالعين يبلوكوها ولا عين صفراء مبلعه. ما بغاش كاع يكمل. لا قالوا في جوان. جوان راه قريب الدراهم الصباني باش يكون. غادي تهضروا. كل ياكل الدراهم الصباني باش يكون. لا كاع داروا كاع فيها باقيش. لا حبوا نهار ولا ما يعطوش كوسيده، نهار الاول خلاو الجزائر راحوا. شوية كوسيدي البينات لا خدمة كوسيدي. عندك الزهر، عندك وقتي. ما زعلتيش؟ تعرفتوا كيف؟ ما ديك سعيد. هي كاع ما شاركتش اللي قالت. لا راني مشاركة، راني مشاركة. صافي التلفزيون. هاك خويا درتك 11000. مش مليحة. عطيتك 300 عطيتني 500. اسمح لي خويا والله راني صايمة. لا معليش معليش. لا والله غير صافي. لا لا normal normal. الكاميرا نيشان. لا راني عيانة. الكاميرا نيشان. ربي يحفظك خويا، اسمح لنا وزعقوت ما قفوتنا. واسماعيل. تقديم من الاخر. دروك. ديما زيدها سامي. واه ليش خلفنا هذا. تفضلي. اسماعيل. خلفنا هذا. اسماعيل الطريق فوقانية حلوها انا بيت خدمة راهي. واه. قلت لك حلوها حلوها. قال لك كانت اكثر منها. والدار هو قال لي ما تجي، قال لي تضرب بالمطر ها الدراري تاع. اي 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 روح خويا، لا بخفيف لا بخفيف. كيف ما راناش في تركيا. يا عمية. لا لا دي هذا انا ابراهيم ما قلت لك والو. تعرفي تقري صوالحك؟ السلام عليكم. كاع terminé ان شاء الله؟ انا عندي صافي عند commissariat. نشوفوا غير راها الموت. راهم حالينا، راهم حالينا. الجيش تاع الولاية يفوت منه. هنا من فضلك؟ بسم الله. رشيد السلام عليكم. ربي يعاونك. مالديك. انا هذيك محمد. ها؟ معليش معليش. بلاصة؟ زوج. ها الزيت، ها الزيت. هادي. خوتي ان شاء الله تكونوا بخير. ما بصكتش سمحوا لي في حبسوا القران، صدق الله مولانا العظيم. خوتي سمحوا لي في ال début ما طيقتش نهضر parce que ركبوا نساء وكاع راكم عارفين، ما نطيقش ندير كيما يقول لك المقدمة قدام les clients، même des fois ما يطلعوش بلي راني دايرين فيديو. سمحوا لي خوتي على كل حال، نهاركم مبروك كل عام وانتم بخير. الساعة راهي 1:30، درجه الحرارة راهي 27 درجه. رانا في la CNEP. هنا يخلص la vidéo، بدا من تي جديد وكمل في تي جديد. ان شاء الله تكونوا بخير على خير وصحة فطوركم، وان شاء الله كاع تكونوا بخير وامسيه مباركة، وتهلاو لي في روحكم. معكم مانيا كاميرا امين، bye bye، كل عام وانتم بخير، في امان الله.